نحمدُه ونُصلي على رسولِهِ الكريم. أما بعدُ فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرآه فاجعله غثاء محورا سننقر إنه يعلم الجهل وما يخف ونيسر لي كي فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجلى مدح العشق الذي يصلى ولنلقب رسولنا ولا يموت فيه يحيى قد أفلها من تزكى وذكر اسم ربه فسلا بل تفسرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن لها أجل في الصحف Uh... Yeah. uh